هون السلام عليكم. باش كي ندير اليوم واحد الصداع كيضرب بزاف في الموطور، باش كيطيح لاكليم كنجيبو لهنا كنديرو ديريكت باش نحل البولي بلا ما نضيع الغاز، نحل البوله بكمبريسور داخل ها هو تحلو البولي كديرها تما بلا ما تحيدو على برا تضيع الغاز. هذاك كدير الدوجة الضو مرو لي كيلصق هذاك لومبرياج، خاصها تكون كربابق هذاك باش يتحل ساهل. دابا انا حليتو راه خدتو غادي نخاب كومبريسور باش يخرج مع مزير بحال هذا. بلا ما نضيع الكاس نحل هاد البولونات هادو. دابا هو يخرج ساهل وغادي نحيد البولي اللي فيها لورما ميتة، السيكليبس هذاك ندير لي بان سيكليبس ونحلو، ولا شي طرونفيستات رقاق نطلعهم. دابا راني بدلتو عاود درت الخيط باش نركبو، درت الخيط بدلت لي لورما، ندير الخيط باش نعاود نركبو ونزيرو. لورما ميتة. دابا هو امر صداع مبقاش.